بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحييكم وأرحب بكم مرة أخرى مع الإسلام ببساطة. نحاول من خلاله أن نتعرف على الدين العظيم، لكن بنظرة شاملة وليس بنظرة جزئية إلى هذا يجوز وهذا لا يجوز وهذا الحكم وهذا حلال وهذا مكروه. لا، نريد أن ننظر النظرة الشاملة، والنظرة الشاملة عملناها بالطريقة الأولى، وهي النظرة إلى الإسلام من خلال أهداف الإسلام، أهداف الإيمان وأهداف الأخلاق وأهداف مقاصد الشريعة والشريعة. اليوم احنا في سلسلة أخرى تابعة للإسلام ببساطة، وهي النظرة للإسلام من خلال القرآن، وسميتها موضوع القرآن وأبوابه وفصوله، ونستعرض فيها هذا الكتاب العظيم بمنهجيته الفريدة، بطريقة التأليف بين كل هذه المعاني بطريقة سميناها طريقة الدوائر، فارجعوا إليها في حلقة الدوائر والسلسلة من فضلكم. وتحدثنا عن أنه الإسلام فيه مجموعة من القضايا. القضية المركزية التي يدور حولها القرآن هي الله سبحانه وتعالى، وهي في وسط الدوائر ولذلك تتكرر دائما. ثم تحدثنا عن عالم الغيب والشهادة، وتحدثنا أيضا عن الرسل والكتب، وتحدثنا عن باب الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. الباب الخامس في القرآن الكريم هو باب الأحكام والأخلاق، أو الأخلاق والأحكام. هذا باب طبعا مثل ما تعرفوه، يعني كم حديث القرآن عن الأخلاق وكم الحديث عن الأحكام، أحكام الفقهية بأشكالها المختلفة. هذا الأمر مقسم إلى أنواع أيضا وفصول، وتقسيمي له هو كالتالي: الفصل الأول من هذه الفصول في باب الأخلاق والأحكام هو الحديث عن الأخلاق، والأخلاق هي كانت القضية المركزية في القرآن بالإضافة للعقيدة. شوفوا، انظروا تأملوا معي القرآن المكي، ما في أحكام، قليلة جدا الأحكام. كل الحديث عن ماذا؟ 13 سنة الحديث عن ماذا؟ عن عقيدة وأخلاق. هذه الأخلاق التي اتفق عليها البشر، والصدق والأمانة والتواضع ورفض الباطل ورفض الغرور ورعاية المحتاج واليتيم والمسكين وأمثال هذه المعاني. هذه أمور كانت موجودة عند بعض الناس، موجودة بأشكال بسيطة، جاء الإسلام وعمقها. فالإسلام في موضوع الأخلاق كان دقيق جدا. أولا أنه توسع بها جدا. شيء ثاني أنه أصلها، يعني أفقيا وعموديا، يعني عمق وانتشار، فغطى كل مساحات الأخلاق الرئيسية وغطاها بأعماق لم تغطى من قبل. وهذه المسألة، مسألة الأخلاق، موجودة في كل الأديان، موجودة في كل المذاهب، لكن مرة أخرى كم تغطي منها وكم عمقك من وراها. هذه المسألة من حجمها الضخم صارت موسوعات. يعني تجد مثلا موسوعة الأخلاق في القرآن، موسوعة كاملة فقط عن الأخلاق في القرآن. موسوعة مثل نظرة النعيم اللي هي الأخلاق عند الرسول صلى الله عليه وسلم، الذي هو تطبيق للقرآن. لما سئلت السيدة عائشة رضي الله عنها عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان خلقه القرآن. يعني تريدوا تعرفوا أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم، اقرأوا القرآن، انظروا القرآن. إذن القرآن هو المصدر الرئيسي للأخلاق. فحتى سلسلة نظرة النعيم التي هي أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم، ومسكت جميع الأخلاق على الترتيب الأبجدي، فإحسان ولا بر والدين ولا صلة الرحم حسب التسلسل الحروف الأبجدية. في كل باب وكل فصل يبدأ بماذا قال القرآن عن هذه المسألة، والبقية هي أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم وأفعاله وتطبيقه في السيرة لهذه التوجيهات القرآنية. فالقرآن مرة أخرى مصدر من المصادر الرئيسية للأخلاق. اليوم
احنا قاعد نتعامل للأسف مع القرآن على أنه مصدر بركة أو مصدر أحكام، لكن الحقيقة يجب أن يعاد النظر إليه على أنه مصدر للأخلاق. فإذا موضوع الأخلاق طبعا موضوع واسع ويستحق برنامج كامل. الفصل الثاني من هذا الباب الآن، هذا الفصل الأول هو فصل الأخلاق. الفصل الثاني هو فصل أحكام العبادات. أحكام العبادات، وهنا طبعا تعرفون العبادات اللي نتكلم عنها العبادات الواجبة والعبادات المفروضة والعبادات المسنونة. وخلوني أفرق شوية التفريق، الحقيقة هو تفريق جميل في نظري قام به الأحناف، وفرقوا فيه بين الفرض والواجب. الفرض والواجب، الفرق بينهما أن كلاهما إذا فعلناه نؤجر، وكلاهما إذا تركناه نأثم. فهناك أجر في الفعل وهناك إثم في الترك. إذا ما الفرق بين الفرض والواجب؟ الفرض هو ما جاء نص عليه بالقرآن الكريم، ولذلك إنكاره كفر، يعني نص والمعنى واضح ليس فيه شك، ففي هذه الحالة الإنكار يصبح كفرا. أما الواجب فهنا هو واجب ويجب فعله وترك إثم، لكن لو واحد صار عنده شبهة وأنكره ما نكفره. فالصلاة فرض وإنكار الصلاة كفر، بينما مثلا حجاب المرأة هذا واجب ويجب أن المرأة المسلمة إذا كانت تؤمن بالله أن تلبس الحجاب، وتأثم لو تركته، هذا ثابت. لكن لو صار فيه شبهة وجاء أحد أنكر هذه المسألة نصححها بس ما نكفره، لأنه واجب وليس بفرض. فمصدر الفروض اللي هي القضية الأخطر هو القرآن الكريم. فالقرآن الكريم أعطانا أصول العبادات، أعطانا أحكام العبادات. فالأحكام الرئيسية لكل ما يتعلق بالصلاة والصيام والزكاة والحج والقرآن وذكر الله عز وجل، الله سبحانه وتعالى أعطانا التوجيهات الرئيسية فيها. طبعا ما يمكن الاستغناء عن السنة، ولن نستطيع أن نصلي بدون السنة. كيف؟ لا أعرف عدد الركعات في كل صلاة، لن أعرف التشهد، لا. إذا ما في غنى عن السنة، ولذلك الذين يحاولوا أن يلعبوا هذا اللعب يستغنوا عن السنة، هذا بالنسبة لي لعب. ففي فصل كامل هو العبادات وأحكام العبادات. الفصل الثالث هو فصل متعلق بأحكام المعاملات، والتفريق بين العبادات والمعاملات أنكره بعض العلماء، قالوا لا كلها عبادات. هي نعم عبادات من باب أن الإنسان لما يمتنع عن الربا يأخذ أجرا، الإنسان عندما يبيع وفق الشرع يأخذ الأجر، هذا صحيح. فكل المعاملات فيها جانب تعبدي، لكن التفريق أيضا صحيح أن العبادات لها منهجية والمعاملات لها منهجية. منهجية المعاملات، أولا طبعا المعاملات هنا نتكلم عن البيوع وقضايا الزواج والطلاق، كل معاملات الاجتماعية والاقتصادية والسياسية والقضائية. أما العبادات فهنا نتكلم عن الشعائر، الصلاة والصيام والزكاة والحج والذكر والقرآن. فإذا التفريق واضح، والتفريق له أهمية خاصة في مسألة مهمة، وهي أن في قضية العبادات نحن ما لنا خيار، نعبد الله تعالى كما يريد هو سبحانه، لا كما نريد نحن. يعني لو جاء شخص وصلى المغرب 7 ركعات، لا شك أنه صلى زيادة في ركعات وسجود وركوع وذكر وتسبيح، لكن هل يؤجر؟ كلا، ليش ما يؤجر؟ بل يأثم. لماذا يأثم مع أنه عمل حسنات زيادة كما يقولون؟ لا، هو يأثم لأنه هو الذي قرر كيف يعبد الله وجعل نفسه إلها، هو الذي قرر كيف يعبد الإله، بينما الله سبحانه وتعالى يعبد كما يريد هو لا كما نريد نحن. ففي قضايا العبادات ما في اجتهاد، يجب أن نعبد الله تعالى كما يريد. لكن لما نأتي للمعاملات يجب أن ننظر لمصالح العباد
ويقول الإمام العظيم ابن القيم رحمه الله تعالى في قضايا المعاملات: حيثما كانت مصلحة العباد فهناك شرع الله. يعني إذا أي حكم يضيق على الناس، أي حكم فيه يسبب مشكلة للناس، هذا سوء فهم منا احنا. الله سبحانه وتعالى ما يريد لنا الحرج، ما جعل عليكم في الدين من حرج، وبالتالي لازم أن نعيد النظر ونعدل الأحكام بمصالح العباد بدون ما نخل بالنصوص الأصلية. والفصل الأخير في هذا الباب هو أن كل هذه الأمور، الأخلاق والعبادات والمعاملات، كلها مربوطة بالعقيدة. فالفصل الرابع هو الربط بالعقيدة. لماذا نصدق؟ بالإضافة لأنه خلق حسن، نحن نؤجر من وراء هذه المسألة. والعبادات طبعا واضح جدا الربط بالعقيدة. لا، خلينا ناخذ المعاملات. يعني من المعاملات قضية الطلاق، هذه من المعاملات. طيب، سورة قصيرة مثل سورة الطلاق في صفحتين، هذه السورة يذكر فيها التقوى 4 مرات، وهي كلها أحكام تتكلم عن الطلاق. لماذا؟ لأن هنا الطلاق معناه في مشكلة، وهذه قد يكون تؤدي إلى كراهية، وقد تؤدي الكراهية إلى ظلم، وهذا للأسف حال معظم الناس. فحتى لا يقع الإنسان في الظلم، الله سبحانه وتعالى ما يقول له بس الحكم هو كذا، وإنما لا، الله سبحانه وتعالى يربطها بالتقوى. طلق، لكن طلق وأنت تتقي الله، بيع وأنت تتقي الله، ادخل القضاء وأنت تتقي الله. فربط كل شيء بالتقوى، وهذا ربط فريد ما هو موجود في أي مكان آخر. فهذه هي الفصول ال4 الرئيسية لباب الأخلاق والأحكام: الأخلاق، العبادات، المعاملات، والربط بالعقيدة. وفي حلقة قادمة نأخذ الفصل السادس بإذن الله من أبواب القرآن، أو الباب السادس من أبواب القرآن. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.